من الذي يتحمل هذه الصرخات من طفلة ناجية، طفلة تتمنى أن تكون والدتها وأهلها على قيد الحياة؟ هذا المقطع لمن كان له قلب أو بقية من شعور. شو اسمك عمو فاطمة يا ستي؟ فاطمة هاي احدى الناجيات من سقوط العبارة، عبارة الجزيرة. الله يخليكم جيبوا لي اهلي. ايه هسه حبيبتي هسه يجون. هاي شنو ذنبها هذه؟ من ورا كم فلس يصعدوا 200 300 شخص على مود كم فلس والمي صاعد. يلا بنتي هسه ما حد ما فات منها. ما حد ما لا على الصفحة، على الصفحة ما في كلهم طلعوا. يلا يا رب. هاي فاطمة لؤي، فاطمة لؤي. يلا بنتي. فاطمة لؤي محمد، فاطمة لؤي محمد. هاي احدى الناجيات من سقوط العبارة. يعني اذا مو بالجو بالعبوات، هذا موبايل ماما، هذا موبايل ماما. وينه؟ ايه حبيبي. يا ولد هذا والله مثل موبايل. لا لا موبايل.